الشيء ولازم علينا نعاونوا انهم يعرفوا. دونك بونسوار حنان، كيف انتينا لاباس عليك؟ بونسوار سهام، لاباس الحمد لله. انتي بخير؟ الحمد لله لاباس لاباس. هاد الوقت وانتينا الحمد ناجح على لله. التليفون ديالنا. الحمد لله لاباس. ايوا بلاتي نستنى واحد شويه، لازم داكوغ، نتبين انه يطلع اللايف ونبداو ان شاء الله. سي بون داكوغ. بارفي. ولا دونك حنا دابا نبداو. علاش نزيدو نتعرفو بالنسبه للستوديون اللي غادي يكونوا كيلتحقوا فينا. يعني لو لايف هو غادي يبقى تسجل في الصفحه ديالنا. اها. كذلك عندنا واحد لاشين يوتيوب، يعني تقدروا تدخلوا لها وتشوفوا لو لايف ان شاء الله. هذا كان دونك غادي نبداو معاك حنان. S'il te plaît سهام، ما سمعتش لا كيسيون ديالك، كان عندي ان ابل. Tu peux reprendre s'il te plaît? داكوغ. دونك انا قلت لك زعما Oui. بغينا نتعرفوا على شكون هي حنان، شنو كتعمل اكطوالمون. D'accord. Alors, bonsoir à toutes et à tous. J'espère que vous vous portez bien. Je suis Hanan Boulharouf. J'ai eu mon bac en 2015, sciences physiques chimie. من بعد, j'ai postulé à l'ESIC. Je n'ai pas pu y accéder, je n'avais pas le seuil tout simplement. Par la suite, j'ai choisi de faire un DUT en technique de vente et service client. La filière fait partie du département communication et commercialisation. Donc automatiquement, nous avions le choix entre le commerce et la communication. Moi, très passionnée par la communication, j'ai choisi de faire ma licence professionnelle en information et communication d'entreprise à l'école normale supérieure de Tétouan. بارفي. Oui. ايه Et par la suite, وي. et en 2018, j'ai postulé au master communication publique et politique à l'ESIC. Et voilà, je suis en deuxième année. بارفي. تري Merci. بون باركور. Merci. دونك دابا بغينا تعرفنا لان لو سوجي ديالنا اليوم هو ليتيك، ولكن هذا الشيء ما فيه باس اننا نعرفوا حتى الباركور ديالك اللي غادي يكون خير. Oui. ولكن دابا في البدايه غادي نتعرفوا على ليتيك، شنو ليتيك، شنو كتفورمي، شنو هما الاسلاك اللي كاينين ليتيك نقدروا نحاولوا. D'accord, donc هنا نقدروا نعتبروا لا كيسيون ديالك فيها دو بارتي ولا دو ريبونس برينسيبال. اولا، المعهد العالي للاعلام والاتصال تعريف عام عليه، هو واحد المعهد عمومي اللي كاين في مدينه الرباط، اللي كيدير تكوينات في الصحافه والاعلام والتواصل، يعني لو جورناليزم، لانفورماسيون اي لا كومونيكاسيون. بالنسبه للتكوينات اللي كاين سلك الاجازه الاساسيه، بطبيعه الحال اللي مفتوح قدام لي باشوليي. وكاين كذلك كانت لا ليسونس بروفيسيونيل، ولكن ما بقاتش من العام اللي فات ما تفتحتش، وبلوتو هذا العام هذا ما تفتحتش. ما عرفتش واش كاينه امكانيه انها تفتح ولا ما كايناش. وكاينين بطبيعه الحال 3 ماستر وسلك الدكتوراه اللي كان ديجا في المعهد وما بقاش، ما كاينه بوسيبيليتي انهم يرجعوه. بالنسبه لي ماستر كاينين 3 ماستر. كاين ماستر برودكسيون دي كونتوني اوديو فيزويل نوميريك اللي معروف سو لو سيغل بروكان. كاين ماستر ميديا ايميغراسيون. وكاين كذلك ماستر كومونيكاسيون بوبليك اي بوليتيك. نقدروا نبداو دابا نهضروا على لي كونديسيون داكسي لا ليسونس وعاد ندوزو لي ماستر. طبعا. غادي ندوزو اليوم كل واحد التاس. ولكن في داكور. البدايه بغيت نسولك حنان، واش يعني كاين فقط معهد واحد للصحافه يعني اللي هو بوبليك في المغرب، ولا نقدروا نلقاو مثلا بزاف ديال المعاهد ديال الصحافه اللي هما بوبليك، وزعما يعني كاين لو شو في هاد المعاهد، ولا صافي كاين غير واحد اللي هو في المغرب؟ بالنسبه للمعهد كاين معهد وحيد هو المعهد العالي للاعلام والاتصال. بالنسبه للتكوين ديال الصحافه كاين تكوينات ديال الصحافه اللي هما بوبليك واللي خارج المعهد. اللي كنعرف انا كاين التكوين اللي في لا فاكولتي دو ديال الاداب في فاس. دونك هذاك التكوين اللي كيديروه لي ستوديون من الباك information et journalisme. Oui, la formation intitulée information et journalisme. Donc حتى هي كتعطيك ديبلوم
تقريبا راه كيبقى ايكيفالون لو ديبلوم ديال المعهد العالي للاعلام والاتصال. بالنسبه للتكوينات اللي بالفلوس يعني ولا دي فورماسيون بريفي، كاين بزاف ديال المعاهد كي اوفر هذيك لا فورماسيون دو جورناليزم مي كي سون دي انستيتوت بريفي. وي حنان دونك دابا ندوزو للسيركل الاول واللي هو ديال الاجازه الاساسيه كاينه في المعهد واللي كيدخلوا لها لي باشولي. وي بغيت نسولك يعني انا شكون هما الشعب اللي يقدروا يدخلوا يعني من البكالوريا؟ واش جميع الشعب يقدروا يدخلوا ولا يعني كاين شعب اللي هما يعني هما اللي عندهم الحق؟ بالنسبه لا ليسونس فوندامونتال ديال المعهد العالي للاعلام والاتصال عند الحق تو لي باشولي عندهم الحق انهم يبوستوليو. يعني اي برانش ولا اي شعبه عندها الحق انها يعني اي تلميذ او لا تلميذ كيكون مازال ان اليف عنده ان باك يقدر انه يدفع المعهد العالي للاعلام والاتصال. وبالنسبه انا على حسب اللي كنعرف انني بيدي كنت دفعت المعهد ونجحت في الانتقال دونك عندي واحد الفيدباك عليه زعما شويه. يعني كاين واحد لا ميثود ديال السيليكسيون اللي هي شويه غريبه واحد شويه يعني كياخذوا كيلكو نوت اللي كيكونوا يعني الجهوي تابعينك دونك بغيت تهضر لي على هاد الميثود دو سيليكسيون اللي كيعملوها. بالنسبه لا كونديسيون دو سيليكسيون اللي عندها علاقه بهادشي اللي ذكرتي السهام هي اون فيت لا نوت ديال اللغات يعني اللغه الفرنسيه واللغه العربيه واللغه الانجليزيه خاصها تكون او بيان ايغال ا 14 او بيان بلوس كو 14 يعني من 14 فما فوق. طبعا لان اللغه الفرنسيه هي واحد اللغه اللي كندوزوها في الجهوي دونك داكشي باش قلتي ان النقطه الجهوي كتبقى معانا يعني. وي دونك هاد المهم هذه لا كونديسيون اللي عندها علاقه يعني بالجهوي ان الفرنسيه كما سبق وقلت هي واحد الماده اللي كندوزو في الجهوي. هذه لا كونديسيون برينسيپال يعني من العربيه كندوزوها في الجهوي. نعم العربيه اللغه الفرنسيه واللغه العربيه يعني الجهوي كتبدل يعني خص يكون عندك فيهم 14 بلس باش انك تلتحق بالمعهد. وي طبعا الانجليزيه اللي كتكون في البكالوريا. وي ولكن اللغه العربيه بالنسبه للعلميين كتكون في الجهوي ياك، اما بالنسبه للادبيين حتى البكالوريا. نعم حتى الوطني. وي دونك هذه تتبقى اون كونديسيون برينسيپال يعني الا ما كانتش عندك ما اصلا الدوسي ديالك ما غاديش تقبل باش دوز ليطاب الثانيه اللي هي لا سيليكسيون سور لا باز ديال لا نوت ديالك جينيرال دو باك. ميم لا نوت جينيرال دو باك خصها تكون سوبيريور او ايغال ا 14 ولكن هذه ماشي كونديسيون كافيه لانه بزاف ديال الناس كيحسب لهم بلي il suffit d'avoir 14 في la note مثلا ديال الباك وصافي راك tu es sélectionné bien sûr tu dois répondre la première condition اللي هضرنا عليها ولكن لا غادي ندويو شويه على لا بروسيدور دو بري سيليكسيون كيفاش كتكون. دايوغ كيكون واحد لو كوتا يعني واحد تقريبا غنقولوا ان بورسونتاج اللي كيتعطى لكل لا برانش. لي برانش كيكون اختلاف مثلا الشعبه الادبيه غنعطيوها واحد البورسونتاج مثلا ديال 20%، الشعبه العلميه مثلا سيونس فيزيك غادي نعطيوها 15%، سيونس مات غنعطيوها مثلا 10% وهي غاده بحال هكا ياك. من بعد كنشوفوا حنايا الناس اللي بوستولاو لينا غادي ناخذوا حنايا داك لو كوتا وغادي نطبقوه على داك لو نومبر دو بيرسون غنشوفوا شحال غيعطينا. مثلا جاتنا مثلا جو في جوست دير واحد لو نومبر مثلا 150 واحد في الادبيين غادي نهزهم. الا لقيت مثلا 150 واحد وقفت ليا مثلا في 16 سي بون راه لو سوي هو 16. كانوا الناس اللي دافعين ليا في الادبيين مثلا عندهم اونتر 15 اي 14 13 يقدر يوقف لو سوي حتى ل 13. دونك الناس خاصها تفهم ولا الطلبه خصهم يفهموا هذه القضيه باش الا فوا ما يكرييش لهم لو سوي واحد لو ستريس و الا فوا الواحد يكون عارف شنو تابعو باش ما بحال يشوف دوطرو اوبورتونيتي. ياك الا ما كانش المعهد مثلا كيتيح عليك انك دوز لو كونكور راه سي كوم سا كو سا سباس راه ماشي اختاروا واحد على واحد كاين ان كوتا اللي كيتعطى على حسب طبعا لا كوميسيون شارجي بلي كونكور في المعهد هي اللي كتكلف وكتحدد هذاك لو كوتا وكيختلف طبعا من عام لعام يعني هذا العام يقدر يكون واحد لو نومبر العام الجاي ان اوتر نومبر ايتترا. وي دابا هضرنا على يعني لا بروسيدور ديال السيليكسيون دابا غادي ندوزو للكونكور يعني باش كيكون الكونكور شنو هما لي
matières اللي prépareront les étudiants. Alors, à mon avis, qui dit étudiant journaliste dit un étudiant qui maîtrise à la fois en fait, il a des qualités rédactionnelles, des qualités relationnelles, une culture générale qui est riche, diversifiée, عنده كذلك لو غو d'apprentissage. يعني كل نهار بالنسبه ليه هو فرصه للتعلم. دايوغ غادي خصها تكون عند كاع لي زيتيديون، ولكن vu que la nature de travail d'un journaliste fait de lui واحد الانسان اللي خصو يكون دائما مطلع على المستجدات وعارف شنو واقع وما الى غير ذلك. دونك دائما خصو يكون عنده ان روغار على لاكtualité. دونك بالنسبه لي انا الطالب ولا ليتيديون اللي باغي يلتحق بالمعهد خاصو يكون عنده هاد ليسبري جورناليست، كيفاش اترافير انه يسابروبري بواحد لو نومبر دابيتود اللي غيمكنوه انه يوصل للهدف ديالو اللي هو انه ياكسيدي ليزيك. مثلا الا هضرنا مثلا على لا كولتور جينيرال، كومون بوستي سا كولتور جينيرال اترافير بليزيور اكزرسيس، اترافير لا ليكتور، اترافير انك تشوف مثلا برامج ولا يعني برامج اللي دي فيديو مثلا كو سو سور يوتيوب ولا في التلفازه ولا ما الى غير ذلك، اللي غادي تكون تثقيفيه توعويه، غتعطيك شي معلومات جديده، غتكتسب من خلالها شي حاجه جديده. دي ديسكوسيون مع الناس مثلا ملي كنهضر اون سيشونج ايتترا اون ايشونج بيناتنا، راه اوتوماتيكمون انت كتعطيني اون انفورماسيون، انا كنعطيك اون انفورماسيون، دونك كان اونريشي لا كولتور جينيرال ديالي. لهذا هذا الشهر تقريبا بقى واحد الشهر، يعني تقريبا شهر وكلكو جوغ، الواحد يركز مزيان على انه يكتسب ثقافه عامه اللي هي مزيانه، يقرا كتب اللي غادي تزيدو شي حاجه فريمون، شي حاجه يعني اللي ملموسه في الوقت، يعني ماشي يقدروا نقراو روايه وما الى غير ذلك، ولكن كتاب مثلا اللي غادي يعطيني معلومات زوينه ومفيده غيكون حسن في الوقت الحالي، لانني جو مو بريبار بور لو كونكور دو ليزيك. بالنسبه لاكtualité افضل طريقه هي ان كل نهار تخصص واحد الوقيت لواحد لو سيت دانفورماسيون اللي كنسميوها لا بريس الكترونيك، يعني جرائد الكترونيه راهم متوفرين، تقدر تقرا باللغه العربيه باللغه الفرنسيه، تقرا دي سيت دانفورماسيون اللي هما ناسيونو، دي سيت انترناسيونو، باش تكون عندك يعني تكون عارف بزاف ديال كيفاش كيتكتب لارتيكل جورناليستيك، تكون عارف بزاف ديال المعلومات. و c'est une en fait c'est une occasion باش حتى تزيد تونريشي لا لونغ ديالك ولا تاميليوري لو نيفو ديالك في لا لونغ، حيت ليتوديون جورناليست دوا ميم افوار واحد لا ميتريز مزيانه ديال لي لونغ، يعني حتى الا ما قلناش دو لونغ راه على الاقل وحده. دايوغ ما هضرناش على هذه القضيه، راه كيخصك تختار اون لونغ اللي غدوز بها لو كونكور، او بيان لو فرونسي او بيان لاراب، او بيان سور هذيك لا لونغ اللي كدوز بها لو كونكور هي لا لونغ ديتود، يعني الا اختاريتي لو فرونسي غتقرا اون فرونسي، اختاريتي لاراب غادي تقرا اون لاراب. دونك هاد الوقيته اللي بقات نحاول انني نقرا اكثر، نحاول انني دونك نتعلم مثلا، نزيد نديفلوبي لو نيفو ديالي في لا لونغ باش نضمن اولا انني ننجح في لو كونكور، يكون عندي ان ستيل اللي هو زوين، نكتسب دي كاليتي ريداكسيونيل اترافير انني نكتب نكوبيي دي تكست، نو سريس كو كوبيي دي تكست، زعما غير نعاود نكوبيي ان تكست، نشوف لو ستيل ديال ليكريفان كومون الي، وانني جو ماميليور. وحاجه كتكون صغيره مثلا اون بتيت ابيتود اللي كنديرها كندخلها في لو بروغرام ديالي في النهار ديالي، اليوم نقدر نشوف ليفي ديالها صغير، مي نهار على نهار على نهار حتى كيكون ليفي كبير، وكتلقى راسك وصلتي لوبجيكتيف اللي هو انك تلتحق بالمعهد. وطبعا ملي كتلتحق الا كنتي ديجا متعود على هاد الاشياء، ديجا عندك اون فورت كولتور جينيرال، اون فورت ميتريز دو لونغ، عندك واحد لا كوريوزيتي زوينه اللي كتخليك دائما منفتح، دائما باغي تتعلم شي حاجه جديده، عندك واحد en fait tu sais comment entretenir de bonnes relations, chose qui est très importante في هذا لو دومين. دونك غادي تمشي بعيد من بعد. دونك انا سكو جو فو كونساي هو انكم تبداو ديفلوبيو في راسكم هاد لي كومبيتونس هادو من دابا، حيت من بعد تقدر tu vas réussir le concours، مي هاد لي كومبيتونس هاد لي كاليتي راك تون اورا بوزوان، غادي تحتاجهم من بعد ملي تدخل تقرا في المعهد العالي للاعلام والاتصال. Oui, effectivement, merci beaucoup Hanan pour هذه الانفورماسيون هذوما. Oui. Et donc بغيتك تكلمي لينا على يعني لي زيبروف اللي كيكوزوهم في يعني كونسيرنون في الكونكور écrit. Alors بالنسبه للكونكور
le concours en fait كيكون un concours écrit ou un concours oral. بالنسبه لو concours écrit كيكونوا كتكون épreuve de traduction, épreuve de l'anglais. هي كيعطوك فيها l'anglais وكاين اللي كيكون مثلا نقرا الاسبانيه في الباك كيعطيوه épreuve en espagnol. وكاين كذلك épreuve يعني épreuve de dissertation, يعني موضوع ديال التحرير, موضوع اما عنده علاقه بلو دومين دو جورناليزم دي ميديا دو لا كومونيكاسيون دو لانفورماسيون, او لا موضوع عام يعني واحد لا تيماتيك كيلكونك كتكتب فيها. ودايوغ هنايا لو شوا كيبقى لو كانديدا واش يختار الموضوع اللي عنده علاقه بلو دومين ولا لا سبيسياليتي ان فيت, ولا يختار الموضوع العام على حساب. وكاين اللي كيتسائلوا واش زعما كينقص, يعني الا اختاريت الموضوع اللي عنده علاقه بلا سبيسياليتي غيكون عندي بلوس دو شانس على الا اختاريت الموضوع العام. لا, راه كتبقى عندك يعني لي ميم شانس, انت كيبقى لك لو شوا لو سوجي اللي غتعرف تكتب فيه اكثر وغترتاح فيه اكثر هو اللي غادي تختارو طبعا. بالنسبه لا ترادكسيون مثلا الا كنتي دوزتي ليبروف en français, tu vas traduire le texte en arabe. Voilà. Et là, quand tu dois aussi le concours en arabe, tu vas le traduire en français. D'ailleurs, il faut avoir une forte maîtrise de langue. La langue va تبعك. Ou une autre remarque, c'est que le master de communication publique et politique, il est bilingue. يعني كتقراي en arabe et en français. Il faut toujours avoir واحد يعني على الأقل يكون النيفو ديالنا مزيان فيهم بجوج. وبالنسبه للكونكور اورال شنو كيكون فيه اكزاكتومون؟ بالنسبه للكونكور اورال sincèrement كيكونوا les questions se diffèrent d'un candidat à un autre, ولكن selon l'expérience ديالي à part les ZIC ou selon les expériences des amis اللي كيعاودوا ليا ou surtout les étudiants de la première année ديال la licence fondamentale, لانه زعما j'ai pu entretenir des relations d'amitié avec eux وعاودوا ليا comment زعما داز الكونكور etc. كتكون d'ailleurs واحد la présentation ديال l'étudiant ولا ديال le candidat. انا ce que je vous conseille هنايا ولا ce que je conseille لهاد الوليدات اللي باغيين يديروا لي زيك, يحاولوا انهم يديروا واحد لا بريزونطاسيون اللي هي بروبر زعما ليهم, جونغ ماشي ندير اون بريزونطاسيون باسكو شي حد دارها ولا حيت هكا, يعني نحاول شي حاجه تكون ديالي, شي حاجه اللي انا منين نسمعها لو جوري اي جو ميكسكوز على الصداع اللي برا. يعني نحاول نهضر على لي موتيفاسيون بيرسونيل ديالي, كيس كي ما موتيفي ولا كيس كي ما بوسي انني نتفاعل لو كونكور ديال لي زيك. كيكونوا دي كيسيون عندهم علاقه كما قلت لك بلا بيرسون, بريزونطاسيون الباركور ديالك, لو باركور سكولير, شنو هما لي اسبيراسيون بروفيسيونيل ديالك. هنايا واحد نصيحه اخرى, دائما نبين لو جوري بانني انا كوم سي عندي ان بروجي بروفيسيونيل. c'est-à-dire انا مثلا من واحد لاج بريسي, مثلا من سيزيام عرفت راسي بانني انا باغي نولي جورناليست اترافير بزاف د الحاجات. لقيت مثلا عندي دي كاليتي, كنت كنشارك في شي حوايج, نقدر نذكر دوك لي زاكتيفيتي اللي كنت كندير في الليسي اللي كنت فيه. دونك هادشي كله كينفع باش تبين ليهم باللي انت عارف راسك شنو كدير. ديجا لو جوري كيبغي يعرف فيك ديك انك غادي تزيد واحد لا فالور اجوتي لهداك الانستيتو, انك باغي فريمون هذاك لو دومين. دونك اترافير كوا انا غنبين ليه انني باغي لو دومين, اترافير نربط ليه بين شنو كنت كندير قبل وشنو نقدر نديرو انا في المعهد وشنو كندير انا دابا. ديجا جو سوي ديفون فو, راني قدام لو جوري, جو بارل زعما كنوضح ليه بلي انا راني هنا حيت بديت واحد لو بروجي من قبل, وانا هنا حيت هاد الانستيتو هذا فا مو بيرميتر انني نوصل لهداك لو بروجي بروفيسيونيل ديالي. دونك هذا فيما يخص لي كيسيون اللي عندهم علاقه بلا بيرسون. اي بوي كيكونوا دي كيسيون عندهم علاقه بدي كونيسونس. باغ اكزومبل مثلا الا كان شي سوجي داكطواليتي دابا لا كوفيد 19 راه سي لو سوجي داكطواليتي باغ اكسيلونس, يعني نعرف فريمون
ماشي غير جمله مفيده على هاد الظاهره، راه نقدروا نكتبوا 3 4 ديال لي باج على لا كوفيد 19. دونك il faut être vraiment conscient بشنو واقع وشنو زعما تكون عارف شنو واقع في هاد لو كونتكست ديال كورونا ايتترا. وكاع لي سوجي داكطواليتي دو بريفيرونس الواحد يكون عارفهم، عنده عليهم واحد الفكره معينه، واحد الفكره اللي هي صحيحه، ماشي بالضروره الكم، ولكن ماشي لا كونتيتي كي كونت ولكن لا كاليتي. la qualité de l'information que je vais présenter. Et en fait حتى ماشي غير la qualité ولكن حتى je dois m'assurer que انا capable de genre انني مشى ليا لو مو، ولكن الا جاني سؤال من بعد داكشي اللي انا قلت جو سري كابابل دون ريبوندر. ما ندخلش في شي حاجه اللي انا غندخل وي اللي انا غندخل فيها راسي وغادي نوحل، حيت بزاف كيقول لك انا جو بو اورينتي لو جوري، با سي فري جو بو لورينتي، ولكن ما ندخلش في شي حوايج اللي انا ما قادرش عليهم. خليني في الحوايج اللي انا قادره ولا قادر نجاوب فيهم، وصافي نكون سبونطاني، نكون على طبيعتي. باغ اكزومبل انا نعطيك واحد المثال، ما نلبسش شي حوايج انا ما مرتاحش فيهم، راه ميم هادشي في بارتي دو مون ايدونتيتي. باغ اكزومبل انا غنجيب واحد تيشيرت واحد تيشيرت فيه واحد الرسم مثلا، انا جو نو سي ميم با لا سيغنيفيكاسيون ديال داكشي اللي انا لابس. il se peut qu'il me pose la question شنو لابس، شنو داكشي اللي لابس. دونك الا ما عرفتش نجاوب سي ديجا سي مال. دونك سي بيان دو سافوار شنو كنقول، كومون جو مي بريزونط، شنو لابس. دونك اي حاجه عندها علاقه بيا راها كتمثلني، دونك نرد ليها البال، حيت هي تقدر تطلعني تقدر تهبطني، وانا ان شاء الله نبغيكم غير تطلعوا، نبغيكم غير تكونوا زعما افيكاس لو جور دو كونكور. وكاين واحد لا كيسيون حابه نرجعوا واحد شويه للفوق. كاين واحد لا كيسيون واش ممكن ما تقدرش تلبس الطاجمه لحقاش عندها مشكل في الطاجمه، قالت لك زعما واش ممكن ان الطاجمه تقدر تكون عائق في اجتياز الكونكور ديالها. سو كي بيان وصراحه انا شخصيا كتعجبني هذه القضيه في الكونكور ديال المعهد، هو انه كيكون بحال شكل عاملات لكل ايبروف، وهذه حاجه مزيانه. فإلا جبت مثلا مزيان في لونجلي غادي تكومبونسي بها مثلا ترادكسيون، الا جبت مزيان في لا ديسيرتاسيون غادي نكومبونسي بها. من هنايا بويسكو تطرح هذا المشكل ديال الخوف، الانسان ما يشوفش الامور هكا، ما يقولش انا خايف من الحاجه، بالعكس انا جو في فير دو مون ميو et tu dois faire de ton mieux, on doit tous faire de notre mieux. نحاولوا اننا نديروا داكشي اللي خاصنا نديروه كوريكتومون بالطريقه اللي غتوصلنا، بيان سور نسولوا نعرفوا كيفاش الامور كدوز هذا، ونبقاو بوزيتيف وان شاء الله ما يكون غير خير. دونك هذه القضيه هذه مزيانه، العوامل اولا المعاملات اللي كيكونوا فون كو الا ما جبتش واحد الماده مزيان تقدر الاخرى نعوض بها الى غير ذلك وتتهز في لو كونكور اكري. وي دونك نقدروا نهضر انها غير بريباري مزيان. اكزاكتومون هما كاينين مثلا هاد لي كويفيسيون تقدر تقرب بها ولا بعادي ولكن احنا نبغيو ان هاد تنجح فيهم ان شاء الله. والستيل يقدروا يكون دي ستيجون اللي هما مثلا ثانيين جميع لي ماتيير اللي غادوزوهم كيميتريزيوهم طبعا دونك لا كونكورونس غادي تكون اچارني طبعا. دونك انا جو كونساي انك تبريباري من دابا باقي الحمد لله امبيت نجيتك، لان ملي غادي نرجع لواحد البوان لان بزاف ديال لي ستوديون ما عارفيناش لي زيك هاد العام غادي تعتمد على الكونكور، يعني ماشي الكونكور مثلا بحال كاع لي زيكول مثلا غادي تعتمد فقط على لا سيليكسيون، ولكن الكونكور حاضر يعني غير بريباريو وربي ما غاديش يخيبكم ان شاء الله. ان شاء الله. سمحي لي سيهام سيل تو بلي، بغيت نرجع لواحد دو بوين اللي هضرتي عليهم. اون فيت واحد هضرتي عليه، واحد بغيت نزيدو، سي كو اولا لا كونكورونس. عاده عندنا واحد ما عرفتش واحد العاده اللي كتكون عندنا دائما قبل ما نمشيو ندوزو شي كونكور، بحال لوطخ il peut فهمتي يقدر ياخذ ليا بلاصتي، او لا يقدر تكون كاينه منافسه او لا، وهذا الشيء كيكري ليا ان ستريس، وهذاك لو ستريس مالوغوزمون كيخليني ما كنخدمش بالشكل اللي خاصني نخدم به، ما كنوجدش راسي بالشكل اللي خاصني نوجد ليه. فيت كوم سي ما كاينش لوطخ،
كاينين غير نتوما، كنخدم على راسي انا، كنوجد راسي انا لهداك لو كونكور. هنايا تقدروا تقولوا لا وراه الانسان خصو يكون شويه واقعي وما الى غير ذلك، ولكن اللي عارفه انا اكثر هو ان النفسيه ديالك في لو كونكور كتلعب اكثر من شنو عندك كوم كونيسونس. دونك الا مشيتي بهذه الفكره غتكون نفسيا مرتاح، دونك غادي تمشي وغدوز لو كونكور مزيان. هذه بالنسبه لهاد النقطه ديال لا كونكورونس. النقطه الثانيه اللي بغيت نضيف هي بويسكو هضرنا على لا تراديكسيون، يعني عندها علاقه بدو لونغ اسافوار لو فرونسي اي لاراب. غير باش نكونوا واضحين وسهام، جيسبر بيان ان جو بونس كو غتوافقيني الراي في هذه القضيه، هو ان النيفو ديالنا في لا لونغ في الفرنسيه او لا في العربيه كذلك، باش نكونوا يعني واضحين، راه ما كيكونش واحد النيفو اللي خيالي ولا خاصك واحد النيفو ما عرفت كيفاش غيكون في اللغه باش تقدر انك دوز ان كونكور. راه هما اصلا اللي تيحطوا الكونكور تيراعيو بانك باشوليي، راك يلاه خديتي لو باك ديالك، يعني راه مازال لك فين تاميليوري النيفو ديالك. دائما شوفوا هاد النظره هذه باش بوغ اتر بوزيتيف سانسيرمون. يعني الا كنت كنشوف بانه المستوى ديالي الحالي راه مزيان، راني في الباك المستوى ديالي مزيان في اللغه، باش ما كتخلقش لراسك نتايا واحد العائق في الدماغ ديالك بان عندي مشكل في لا لونغ. كتبقى تقدر دير حسن وتكتب حسن، ولكن حيت انت كرييتي لراسك هذاك العائق ديال اللغه كيولي عندك مشكل. دونك مي افكتيفون احيانا العائق اللغه، ولكن باغ اكزومبل كتكون وسط الكونكور وكتكون مثلا انت ديجا عملتي هاد البوان هذايا في بالك، دونك اوتوماتيكمون يعني غادي يقدر يبوزي لك ان بروبليم. اكزاكتومون. كاين واحد البوان واحد اخر، كتكون جالس في الكونكور ومع ديك ما بيك كتشوف شي واحد حاني على الورقه جالس كيكتب جالس عادي، حتى هو باغفوا يقدر يفقد لك الثقه في نفسك. غادي تقول هذاك راه كيكتب مزيان. بزاف ديال لي زيتيديون انا كنت كنكون في كونكور كنلقاهم عوض ما يكونوا مركزين على نفسهم كيكونوا مركزين على الاخر، وبالتالي هذاك الشيء عاود بيدو كيفقدوا الثقه في نفسهم وما كيخدموش مزيان، مع العلم انهم كانوا يقدروا هما يجيبوا داك الكونكور وهما ينجحوا. وهذا بروبليم. يعني كنمسحوا لي زيتيديون، شوف راسك وثق في راسك وخدم على راسك. ولو اننا نقدروا نقولوا هذه لا بيريود ديال الصيف والانسان غادي يمشي وغادي يتبحر، ولكن حنايا جو بونس لا انا ولا حنان في الصيف ديالنا ملي قبضنا جو بونس البكالوريا ما دوزناش شي صيف. لان علاش؟ لان كنا كنخدموا على القرايه ديالنا. سي فريمون انا جو كونساي انكم تخدموا حاليا، وان شاء الله باش العام الجاي ولا العام اللي مورا غادي تسافروا كلشي، غير حاليا خدموا على شي حاجه اللي غادي تنفعكم في المستقبل ديالكم. ما بقى لكم غير اموا اثنين هو اللي غادي يحدد المصير ديالكم النهائي، واش غادي تلتحقوا في ليكول اللي نتوما باغيينها او با. ان شاء الله يا رب. وي دابا غادي نرجعوا لواحد البوين. دابا مثلا في السلك ديال الاجازه الاساسيه، يعني ما عرفتش انا كيفاش كتكون لا ميثود القرايه. واش عندكم مثلا اللي انا مثلا كنشوفوا حنايا دي جورناليست نشوفوا ديالو كيكونوا باغ اكزومبل فرانكوفون بيان ارابوفون، يعني كيفاش كيتم الاختيار؟ واش مثلا اون فوا كيدخلوا يعني كتم لادميسيون ابري كيكون عندكم اختيار يعني بشوا باش تشوفوا شكون هي لا سيكسيون اللي غادي تعجبكم، ولا حتى كيدوزوا مثلا بحال كيكونوا 2 زاني او بيان اون اني بريباراتوار وابري عاد دوز لا سبيسياليتي ديالك. ما عرفتش اكزاكتومون. بالنسبه للغه راه كدير الاختيار ديال اللغه في الانسكريبسيون ولا في لا بري انسكريبسيون، كتكون في جو بونس دابا في لو فورمولير دايرينها منين انا نحلي غادي نتابعك لان هنايا كاين جو بونس انت كتشوفها استاذ عبد الفتاح الحياله في منطقه او ماي جاد او ماي جاد احسن استاذ انا بالنسبه لي هو ولا الاستاذ عبد العالي الرافعي. او ماي جاد الوطني انا بور موا ميم دي بروف هما جو كونفيرم وسي غراس ابو حنايا حاليا هنايا وكنعملوا لي لايف وكنا قرايتنا الحمد لله. ميرسي بوكو. ميرسي انورميمون. اليوم كيشاركوا في حالهم بزاف. دونك نكملوا.
alors je disais بالنسبه لا langue. Oui. Alors بالنسبه لا langue كيكون عندك لو شوا entre le français et l'arabe من الاول ملي كتبغي دير تعمر هذاك لو فورمulaire دو بري انسكريبسيون. من بعد كدير لا فورماسيون ديالك بهذيك لا لونغ اللي اختاريتي، يعني الا بغيتي لاغاب راه كتكمل اغاب، الا اختاريتي لو فرونسي كتكمل كتقرا فرونسي. هذا بالنسبه للجزء الاول ديال لا كيسيون ديالك. بالنسبه للجزء الثاني قلتي كيفاش كتكون لا فورماسيون. نورمالمون الاعوام اللي قبل كانت على 3 ديال السنوات. هاد 3 السنوات كتكون بحال تقولي فورماسيون اللي هي جينيرال، يعني كتكون فيها تكوين في التلفازه، في الاذاعه وفي الصحافه المكتوبه. بالنسبه ابارتير دو لاني بروشين جو بونس، حيت كاينه هاد القضيه ما عرفتش واش تكونفيرمات ولا لا، مي كاينه انه غادي يكون 2 ans ترون كومون، ومن بعد العامين الاخرى من لا فورماسيون، حيت غتولي لا ليسونس فوندامونتال على 4 سنين. دونك العامين الاخرى من لا فورماسيون غتكون في سبيسياليتي، مثلا غتختاري او بيان تي في ولا راديو ولا بريس اكريت. سي بون. بالنسبه للتكوين كيفاش كيكون في هاد لي 3 ans اللي فاتوا، وحتى يعني حتى من بعد راه غتبقى تقريبا نفس الحاجه. كيبقى كتبقى واحد كنجمعوا بين لا فورماسيون تيوريك و براتيك، حاجه اللي مزيانه طبعا، لانه واللي زوين اكثر هو انه في البراتيك ملي كنهضروا على البراتيك كنهضروا على البراتيك اللي كيدار وسط المعهد. سيتادير المعهد عنده دي لوكو ديالو ايكيبي فيهم، عندنا استوديو ديال التلفازه، استوديو د لا راديو، عندنا كذلك امكانيه اننا ناخذوا لي كاميرا لي ميكروفون، نخرجوا نديروا دي روبورتاج برا مع الناس ايتترا. وهذه كتبقى سو لا دوموند ديال لي بروف ديالنا ولا كانوا عندنا دي بروجي ايتترا. دونك هذه نقطه مزيانه كما قلت. الجانب الثاني ديال لو براتيك هما لي ستاج كاينين في كاع لي انستيتو، ولكن نقدر نقول لافونتاج اللي زوين اكثر عندنا في المعهد هو انه كاين بعض لي زيتابليسمون ولا بعض لي زيتابليسمون ميدياتيك اللي المعهد كيعطيك لا بوسيبيليتي انك دوز، ما كتحتاجش انك تمشي وتسنى واش غيقبلوني ولا ما غيقبلونيش، حيت المعهد كيكون داير كونفونسيون مع هذوك لي زيتابليسمون ميدياتيك وكتمشي كتبوستولي وكتدوز لو ستاج ديالك. كاينه الحاجه الثانيه واللي هي كاين بيان سور دي بارتناريا و دي كونفونسيون اللي دايرهم المعهد مع دي انستيتو برا المغرب، وحتى هذه حاجه مزيانه. الا تسيليكسيونيت الا اون فيت الا جبتي كلاسمون مزيان كتمكنك انك تمشي دير ستاج برا المغرب، فورماسيون ديال 1 موا 2 موا على حساب شي ايتابليسمون ميدياتيك ولا المهم ستاج ديتود اللي كيصيفطك المعهد اون بورس وكتمشي وكتبروفيتي من هذيك لوكازيون اللي زوينه بزاف. بالنسبه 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 لا فورماسيون تيوريك، فورماسيون رائعه بامتياز، يعني ماشي حيت انا بنت المعهد، ولكن ربما حيت الناس اللي اون فيت لي زيتوديون اللي قراو معايا وقراو 3 ans في المعهد، النيفو ديالهم هو اللي خلاني انا نقول هذه الشهاده هذه في حق المعهد اللي هو اصلا ان انستيتو اللي ما يحتاجش عاد حنا نهضروا عليه. هو هضر على راسو الحمد لله، وهضر على راسو باش بلو كور بروفيسورال بلو كور ادمينستراتيف بلي زيتوديون ديالو طبعا. دونك حنا كلنا يعني تفيد باش ان المعهد يكون عنده واحد لا ريبوتاسيون زوينه و سي ان انستيتو دو ريفيرونس الحمد لله. بالنسبه للتكوين اللي قلت لك لا فورماسيون تيوريك في وسط المعهد كيكون بيان سور دي زيكسبوزي، وهذه معروفه من بعد الباك راه كتولي دير لي زيكسبوزي، كتولي حاجه مفروغ منها. في كاع لي زيكول في كاع لي انستيتو ربما بعض المرات كل نهار اكسبوزي، وداك لو ستريس الزوين فريمون اللي كيزيدنا بزاف ديال الحاجات زوينين. وي كيكونوا بيان وي كيكونوا بيان سور لي رومارك ديال لي بروف، كيكونوا دوك لي انتراكسيون في القسم، كتمكن من اللغه، كتمكن من الالقاء قدام الناس، بحال كتكون واحد لينيسياسيون لو موند بروفيسيونيل. وهذا الشيء كله يعني ما يمكن الا اننا نكونوا افيك معاه ويعجبنا. دونك جو بونس نكون جاوبت على لا كيسيون. وي وشحال من موديول كيقراو مثلا باك سيمستر؟ سانسيرمون ما عنديش فكره على لو نومبر دو موديول، مي الا كانوا مثلا الناس كيتسائلوا، الاغلبيه كيتسائلوا على واحد القضيه ديال اسكو لو بروغرام
est-ce qu'il est chargé ou pas. انا غنقول واحد الهضره السهام si c'est vrai je veux bien انك تكونفيرميها si c'est non ce n'est pas vrai عاوتاني قولي لي راه لا. حيت انا شخصيا مور الباك 2 ans ديال لو اس تي كنعقل كان عندنا ان بروغرام اللي هو ماشي شارجي ولكن واحد البروغرام معقول انا بالنسبه لي. علاش؟ لانه باش ندخل لواحد لو موند مثلا بروفيسيونيل خاص يكون عندي دي كونيسونس في هذا المجال. مثلا انا غنهضر على لا فورماسيون ديالي غادي يكون عندي الله اكبر غيكون عندي دي كونيسونس في لو ماركتينغ دي كونيسونس في لا نيغوسياسيون راني كنتعتبر كوميرسيال دي كونيسونس في لا كومونيكاسيون. دونك سي سكي في كو انه كيكونوا عندي كتكون عندي واحد لا ديفيرسيتي في لي موديول يعني كيكونوا عندي بزاف ديال لي ماتيير. علاش؟ جوستومون باسكو هذوك لي ماتيير شنو فيهم واحد المجموعه ديال الدروس اللي فيها مواضيع اللي هذوك المواضيع غادي تزيدني انا غتعطيني لي زوتي نيسيسير باش منين نخرج نخدم غادي نقدر جو بو مو ديبغويي بهذوك لي زوتي اللي عندي. دونك هذاك الشيء هو كي جوستيفي لو فيت انني كنقرا بريسك توت لا سيمين. راه حنايا في لو اس تي كنا كنقراو حتى السبت الصباح. يعني دابا الناس اللي كانوا مثلا غادي يقولوا لا لي زيك البروغرام شارجي ولا انا خصني غير ندخل المعهد ديال الصحافه خصني نبدا ندير الصحافه خصني صافي راه كنت تعتبر ايتوديون جورناليست ايتترا خاص شويه ديال الصبر. حيت هذيك العامين وهذيك 3 سنين هي اللي غادي نقولوا غتكتسب فيها لي باز وهذوك هما اللي غيبقاو معاك من بعد. الصراحه هذوك هما اللي غيبقاو معاك من بعد. دونك هذيك وفي هاد لو بوان حاليا بغيت نسولك دابا انا كملت لي 3 طون ديتود ديالي واش كنت تما يعني جورناليست ولا خصني نكمل مي زيتود في شي حاجه اخرى باش انني نقدر نكون جورناليست؟ لان بزاف ديال الناس ما عارفينش اكزاكتومون حتى انا ميم وكذلك بالنسبه مثلا لي ليسانس بروفيسيونيل ولي ماستر واش حتى هما مثلا اذا دخلوا قراو في يديك واش عندهم احقيه انهم يمتهنوا هذه الدنيا؟ بالنسبه للسؤال الاول على واش كنكون جورناليست مورا 3 ans ديتود وي ايفيدامون كنكون جورناليست حيت اصلا التكوين الرئيسي هو الاجازه الاساسيه. يعني ملي كيعطيك لو ديبلوم ديال لا ليسونس فوندامونتال تو اي جورناليست اوتوماتيكمون. لا كيسيون الثانيه عافاك تقدري تعاوديها ليا سيهام؟ مثلا حتى كيف قلتي في البدايه بدي لي ليسونس بروفيسيونيل اللي كاينين في يديك ما بقاوش ودابا كاين غير لي ماستر. مثلا انا خديت مو ديبلوم ديال ماستر افيديك واش هادشي كيعطيني احقيه هاد الدبلوم كيعطيني حق انني نمتهن مهنه الصحافه ولا يعني بحال اللي خرجوا من الفوندامونتال؟ غادي نقول لك جو بو دير نو بور لو ماستر كومونيكاسيون بوبليك اي بوليتيك كيخرج اون فيت كيكون لي ديبوشي سون دي سبيسياليست ولا دي بروفيسيونيل دو لا كومونيكاسيون سو سون دي كومونيكون. بالنسبه لي فورماسيون الاخرين حتى من لا ديسكريبسيون ديال لا فورماسيون كاين بارمي لي ديبوشي دي جورناليست غير هي كتبقاي سبيسياليزي. مثلا الا كنا كنهضروا على ميديا ايميغراسيون كنبقى جورناليست في لا ميغراسيون يعني كنت انتريسا بلا كيسيون ميغراتوار فوالا. بالنسبه عاوتاني لو ماستر برو كنبقى جورناليست نوميريك يعني كنبقى اورينتي فيغ لي ميتيي دو نوميريك ايتترا. بالنسبه لو ماستر كومونيكاسيون بوبليك اي بوليتيك ما كيعطيكش هاد لا بوسيبيليتي هادي انك تكوني صحفيه. ولكن سانسيرمون على حسب اللي شفت انا لانه ملي كنكونوا في الباك يمكن ما كيكونش عندنا بزاف ديال ما كنكونوش تلاقينا بزاف د الناس شفنا بزاف ديال عشنا بزاف ديال التجارب وما الى غير ذلك ربما ما كنقدروش نحكموا ما كيتكونش عندنا حتى ديك لوداس الزوينه اللي كتكون فينا من بعد ما كنقراو واحد 3 ans 5 ans. يعني كتولي حتى انت كتحس براسك راك فوسط لو دومين بروفيسيونيل وكتكون عارف شنو كاين. انا على حسب ما شفت دي بيرسون اللي كانوا عندهم دي ديبلوم بعادين على الصحافه ولكن الشغف ديالهم لمجال الصحافه والحب ديالهم والاصرار ديالهم والعزيمه ديالهم قدروا انهم يمشيو لمجال الصحافه. وطبعا لي كومبيتونس ديالهم الكفاءات اللي عندهم لانه كيديفلوبيو راسهم على اساس هذيك المهنه. يقدر الانسان من بعد يدير شي فورماسيون يقدر ياخذ شي ديبلوم من شي مدرسه بريفي. المهم انا اللي عارفه واللي كنامن به هو ان الا كان عندك واحد الشغف كبير بداك المجال وكان عندك واحد الحب واحد الاصرار واحد العزيمه راك غتقدر دير هذاك المجال وما غتكونش كتطفل عليه
ابدا، بالعكس غادي تزيد واحد لا فالور اجوتي وغادي تكون بريزون بافكارك بمبادئك بقيمتك المضافه تو سامبلومون. دونك جيسبر نكون جاوبت على لا كيسيون ديالك. وي وي بارفي. وبغيت في هذه النقطه حنان نسولك دابا انتينا كنتي عماله كان البروفيل ديالك كوميرسيال ملي كنتي اون دي يو تي et après pourquoi زعما tu as choisi يعني la filière ديال communication et après عاود زدتي كملتي في لا سبيسياليتي ديال الكومونيكاسيون ان فيت انا وما كملتيش كوميرسيال. انا نشرت لهاد القضيه في الاول ديال اللايف مي ماشي مشكل نعاود نقولها. انا كنت باغا لا كومونيكاسيون من الباك، سي لو ميتي اللي كنت باغا، سي لو دومين اللي كنت باغا نقرا، هذاك الشيء اللي كنعرف ندير، هذاك الشيء اللي باغا ندير. ما جبتش لو سوي في الباك، دفعت لو اس تي. لو اس تي كما قلت لك في الاول ديبارتمون كومونيكاسيون اي كوميرسياليزاسيون، وفيه دي فيليير، فيه فيليير اللي هي تكنيك دو كوميرسياليزاسيون اي دو كومونيكاسيون، فيه الفيليير ديال تكنيك دو فونت اي سيرفيس كليون اللي هي اللي كنت انا دايره، وفيه الفيليير ديال كومونيكاسيون دي برودوي اغرو اليمونتير. غير بور كون سوا كلير، انا في الاول باش دفعت تكنيك دو فونت و تي سي سي كنت باغا نقلب التي سي سي، ولكن ما كانش امكاني انني ندفع، لانه الناس اللي كانوا في التي سي سي كانوا كثار، وانا لو سوي ديالي ما كانش كيمكنني انني نرجع التي سي سي في ديك الوقيته، حيت ديجا لو نومبر ديال الناس كثير، ما يمكنش يهزوك انت الاولى، غيهزوا الناس اللي عندهم سوي اكثر منك. دونك ديك الوقيته انا قلت بويسكو سي لا ميم، سي لو ميم ديبارتمون، راه جو في دو لا كومونيكاسيون اي جو في دو كوميرس على فوا. ودايوغ هذه حاجه مزيانه، علاش؟ حيت ملي كنقولوا كومونيكاسيون كنهضروا على شي حاجه اللي هي interdisciplinaire, c'est-à-dire كتجمع بين بزاف ديال لي ديسيبلين. on trouve la philosophie, on trouve la sociologie, on trouve les sciences. كنلقاو يعني لا كومونيكاسيون بحال تقولي جامعه toutes les disciplines, tu vois. donc بالنسبه لي انا داك التكوين ديالي في الكوميرس وفي لو ماركتينغ وفي لي ميتيي دو كوميرس عاوني في المجال ديال لا كومونيكاسيون. والحمد لله حتى المدرسه العليا للتكنولوجيا صراحه يعني واحد لا فورماسيون كانت زوينه بزاف، اللي بصح منين كتشوفي انه ديبارتمون كومونيكاسيون اي كوميرسياليزاسيون كتلقايهم كيعطيوك فيهم بجوج. دونك هادشي كيا في كو انا زادو كانوا عندي يعني نقدروا نقولوا البروفيل نيسيسير باش ندير لا كومونيكاسيون. صافي هذا ما كان، ومشيت درت لا كومونيكاسيون كملت فيها. وابخي حتى لينيس لعبت دور كبير بزاف. عرفتي علاش؟ نقول لك علاش. حيت في لينيس اون ا براتيكي لا كومونيكاسيون، غادي نقول اكثر اون ا فيكو لا كومونيكاسيون. عرفتي عشناها، طبقناها، قريناها، تو سكو تو فو. فريمون كان واحد الفضل كبير لينيس ولا فورماسيون ديالنا والاستاذ ديالنا الحياله ولو كور بروفيسورال ديال لا ليسونس كامله، الله يجازيهم بخير. فريمون داروا معنا اكثر من جهدهم. راكي قلتيها قبيله، يعني الا كنا دابا هنا فراه سي غراس ا او صراحه. ايفيكتيفمون. وفي هذا لو بوين هذايا بغيت نشير بالنسبه لي ستوديون معنا حاليا في هو بزاف ديال لي ستوديون كيسمعوا مثلا الناس في المدرسه العليا للاساتذه كيقولوا ما عقلهم بلي مثلا صافي كيتخرجوا لنا فقط اساتذه ومتعلمينش دوطخ سبيسياليتي اللي كاينين. حنا كنوعدوكم ان شاء الله كاين واحد لو لايف اللي غادي نهضروا فيه على لينيس واللي غادي نديتايو فيه لي انفورماسيون، لان فريمون كاين دي بروفيل اللي كيخرجوا كسوا في الكوتي كوميرسيال يعني ماناجيريال كوتي كومونيكاسيون كيتخرجوا من هاد لي زيكول هادوما، يعني ماشي كاينه غير انيس وحده، كاين جو بونس 5 ou bien 6 اي هاد المعلومه بغيت نشارك لنا باش بزاف ديال لي ستوديون ما يغفلوش على لي زيكول هادوما ويتفهموا. وي دونك بغيت نسولك حنان، هو كونسيرنون دابا الماستر ديالكم كيف قلتي لي مثلا لو بروفيل ديال ان جورناليست ماشي اكزاكتومون يعني كيكون، ولكن شنو كتقدروا تخدموا مثلا بهاد الماستر في اي شركه تقدروا تخدموا، في اي ديبارتمون تقدروا تخدموا اللي غادي تخرجوا لو مارشي دو ترافاي. Alors, qui dit communication publique dit automatiquement les institutions publiques. يعني
ما يمكنش ليك tu fais de la communication publique غادي ديريها في les établissements publics ياك دونك كاع les établissements publics on a le droit اننا نخدموا فيهم. بالنسبه لا communication politique راه c'est en rapport avec بحال مثلا ملي كنقرا واحد لو موديول سميتو ماركتينغ بوليتيك conception de projet de communication حتى هو كيعطيك فيها لا فورماسيون كتمكنك من انك يكونوا عندك لي زوتي نيسيسير باش تخدمي في لو دومين بوليتيك يعني ديري مثلا لا كومباني الكتورال ولا كومباني كومونيكاسيونيل ديال ان بارتي بريسي تخدمي ليماج ديال ان نون بوليتيك يعني كيكون فيها صراحه بزاف ديال الافاق بالنسبه لا كومونيكاسيون بوليتيك. وطبعا على حساب جو فوا انا توجور هاد القضيه على حساب الطموح ديال كل واحد وعلى حساب الرغبه ديال كل واحد ديك الساعات باغ لا سويت راكي انت كتختاري واش غادي تورينتاي فيغ لا كومونيكاسيون بوليتيك ولا بوبليك. ليسونسيال سي كو راه دائما كيبقاو كيخدموا اون باراليل يعني هي سيت اون فورماسيون اللي كتفتح لك هذوك الافاق انك تخدمي في بزاف د الحوايج ولكن وانت كديريها كتلقاي بلي دائما خصك د لا كومونيكاسيون بوبليك و د لا كومونيكاسيون بوليتيك باش تكون عندك اون فورماسيون اللي هي مزيانه. باش نزيد صراحه ندوي اكثر على لي ديبوشي حيت دائما كيكون هذا المشكل راه بعض المرات كتلقاي شي واحد كيقرا في هذيك لا فورماسيون ولا سولتيه فاش تقدر تخدم ما كيعرفش يجاوبك. فهنايا نحاول نقرب الناس اكثر بالنسبه لا كومونيكاسيون يعني باش ما نخلطش عليكم بزاف ديال لي زانتيتولي بزاف ديال لي تيتر ايتترا غادي نقول لكم كتخدم في ديبارتمون دو كومونيكاسيون ديال التواصل تتكون اما ريسبونسابل دو كومونيكاسيون من بعد الى طبعا اترافير ليكسبيريونس اترافير لي كومبيتونس ديالك ايتترا تقدر توصل للكونسلتين اون كومونيكاسيون لي ميتي دو لوبين وسي تقدر انك توصل ليهم طبعا كما كنقولوا دائما بالمثابره بالجد بالطموح ديال الانسان. المهم انا اللي كنشوف ان لا فورماسيون هي كتعطيك لي زوتي نيسيسير باش انك تبراتيكي وتخدم في هذا لو دومين وفي هذا لو ميتي دو كومونيكاسيون. من بعد كتبقى لا بيرسون ال ميم هي كيفاش غادي تخدم على راسها اكثر كيفاش غادي تستافد وكيفاش غادي تكون واحد ماشي تجاوب ولكن كيفاش انت غتاخذ من لا فورماسيون وغتعطيها اون ميم طون حيت كيما غادي تاخذ منها خصك تعطيها راه كتبقى كتاخذ لو تيتر ديال ديك لا فورماسيون. اي باش دابا كنقولوا ملي حنا خرجنا من لينيس ولا خرجنا من لو اس تي المدرسه تتعرف باللي لوغيا ديالها الا كانوا دي لوغيا اللي هما مزيانين ديجا ليكول حتى هي رابحه معاهم دونك كيما لا فورماسيون ولي بروف تيعطيونا حتى حنايا بحال نقولوا هذه تتبقى واحد لا كاليتي هومان خاصها تكون عندك حتى انت ما تكونش ايغويست جونغ الا عطيتيني نعطيك عطيتيني مزيان نعطيك مزيان. الحمد لله اون روسو حاجات مزيانين من لي بروف ديالنا ومن لي انستيتو ولا لي زيكول اللي قرينا فيهم حتى حنايا اون دو دوني اون دو فير دو نوتر ميو. دونك باش ما نخلطش بزاف في المواضيع الا مشيتي مزيان في لا فورماسيون هي راها مزيانه غتعطيك بزاف د الحوايج من فورماسيون اللي هي تتعطيك مثلا في كاع لي فاسيت د لا كومونيكاسيون كتشوفهم تدخل لك كذلك حتى لو ماركتينغ بوليتيك لانه حتى هو مهم جدا في لا كومونيكاسيون كتعرفك على لان ملي غنخرج ندير انا لا كومونيكاسيون بوبليك خصني نعرف انا بعدا لي انستيتيوشن بوبليك كيفاش كيخدموا دونك كتعطيك دي موديول بحال هكا بحال لو ماناجمنت بوبليك مثلا بحال لاناليز دي بوليتيك بوبليك مثلا الا كنت انا ريسبونسابل دو كومونيكاسيون راني في هذا الشيء راني في هذا لو دومين هذا اللي بزاف ديال لي نوسيون تيدخلوا فيه وانا جو دوا اتر كابابل انني pour que je puisse répondre لهذيك لي دوموند كاملين. يعني الا كانت شي حاجه خصها لو شارجي دو كومونيكاسيون ولا لو ريسبونسابل دو كومونيكاسيون هو اللي كيقرر فيها انا جو سري لا و جو دوا فير شنو خاصو يدار. وي effectivement parfait حنان. دابا نكوزو واحد البوان اللي هو اسونسيال vu que انكم bien sûr une école اللي كتعتمدوا bien l'étudiant يكون يعني عنده واحد لا باز في الكومونيكاسيون كيف كنعرفوا بلي الباراسكولير هو كيلعب دور كبير بالنسبه للإيتيديون يعني باش انه يطور الشخصيه ديالو باش انه يديفلوبي لا كومونيكاسيون ديالو. بغيت نعرف واش عندكم واش ليك عندها حضور في الباراسكولير ولا ما
سمحي لي سيل تو بلي سهام ندوي على واحد النقطه قبل وعاد ندوزو لهاد النقطه دو باراسكولير فوست ليزيك حيت مزيان انك هضرتي على لامبورطونس دو باراسكولير قبل ما نهضروا على انك فوسط المعهد مثلا ولا فوسط كدير هذيك لا فورماسيون في اي كونكور اورال il te demande انك تقول لينا شنو تدير كوم اكتيفيتي باراسكولير وهذه حاجه اللي كتابويي لا كانديداتور ديالك دونك ما تنيغليجيوش عفاكم هاد لو بوين essayez de participer في دي كلوب essayez de faire des activités sociales المهم اي حاجه اللي غادي تابوييو بها لو دوسي دو كانديداتور ديالك وديالكم واللي نتوما في لو كوتي بيرسونيل وفي ليبانويسمون بيرسونيل ديالكم كتزيدكم بزاف سانسيرمون كتزيدنا بزاف صراحه. الا جينا ندويو على لو باراسكولير غادي نقول لكم اولا فكره كنامن بها ليتوديون هو اللي هو اللي عنده ديك القابليه انه واش غيكون باراسكولير ولا ما غيكونش. طبعا لانه ملي كنهضروا على الباراسكولير كنهضروا على بزاف ديال لي بارتي كنهضروا على لادمينستراسيون كنهضروا على لي زيتوديون كنهضروا على الناس اللي مكلفين باللوكال ديال المعهد ولا ديال المدرسه دونك خاص ضروري تكون واحد التناسق بيناتهم كاملين يعني خصني مثلا الا بغيت ندير واحد ليفينمون ولا واحد لاكتيفيتي باراسكولير غير خصني الموافقه ديال واحد لا بيرسون bien précise غير خصني en fait la collaboration ديال les étudiants يكونوا حتى هما باغيين يكونوا حتى هما موتيفي باش يديروا دونك الا حنايا كوم étudiant عندنا واحد لا موتيفاسيون باش نديروا des activités parascolaires غادي حنا تجي معنا الانيشياتيف حنا اللي غنفكروا في افكار زوينه اللي هي oui c'est des activités parascolaires اللي كنعتبروهم يعني une sorte d'amusement d'épanouissement une sorte de distraction واحد يعني واحد الجو اللي هو زوين كنخلقوه بيناتنا à travers هذوك les activités ولكن سي en même temps واحد الجهات اللي خاصنا ناخذوا الراي ديالهم في شي حاجه ولا الموافقه ديالهم في شي حاجه حيت مثلا انا غندير اكتيفيتي غنديرها في اللوكال ديال المعهد دونك خاصني نشوف واش c'est possible d'occuper واحد لا salle باش نقدر ندير فيها هذيك لاكتيفيتي ايتترا. هذه غير باش pour vous donner واحد شويه د لا موتيفاسيون و aussi pour vous montrer que حنا اللي كنديروا الا جيت مثلا لواحد المعهد واحد ليكول ما لقيتش دي اكتيفيتي باراسكولير انا نكون السباق لهذيك المبادره انا ناخذ هذيك المبادره انا نشوف بان وي الباراسكولير غادي يزيدني شي حاجه دونك نفكر في افكار نبروبوزي ونشوف ونيغوسي مع الادمينستراسيون ايتترا. بالنسبه ليزيك اون في هاد لاني بعد هاد العام هذا قبل من لو كونفينمون درنا جو بونس اوبن ستيج ماشي اوبن مايك اوبن ستيج جو بونس اوبن ستيج درناه دو فوا. المره الاولى جيتي بريزونت حتى انا شاركت بلو طالون ديالي حتى انا غنيت بيان سور كيكون فريمون كتكون يعني واحد لامبيونس زوينه بزاف اللي اي واحد عنده ان طالون كيجي كي يدير ان شو تيغني يقول الشعر يقول النثر المهم تو سكو تتعرف دير شي حاجه اوبن ستيج قدامك سين اوفيرت فازي اكسبريم توا واحد لامبيونس زوينه واحد الحب واحد الانرجي بوزيتيف واحد الروح طيبه انا كنسميها كاينه في المعهد الحمد لله. والحمد لله زعما ماشي غير كتجي وكتكون بلي زيتوديون اللي كيكونوا في المعهد فهذه هي لاكتيفيتي اللي كاينه. كذلك كيكونوا بعض المرات صراحه كان واحد الكلوب سميتو ايزيك ار في العام الثاني صراحه ما شفتش صراحه ليه دي زاكتيفيتي مي المهم كاين واحد الكلوب سميتو ايزيك ار وغادي نانسيستي على هذه النقطه مره اخرى حنا اللي كنحركوا لو كلوب حنا اللي كنديروا لي زاكتيفيتي. دونك الا جيتوا للمعهد بغيتوا ديروا دي زاكتيفيتي باراسكولير دوموندي على لادمينستراسيون اورغانيزيفو بيناتكم وبداو لي زاكتيفيتي ديالكم. ندوز لواحد النقطه واحده اخرى بويسكو لانستيتو جاي في معهد في مدينه زوينه بحال الرباط مدينه اللي هي تيكون فيها اصلا بزاف ديال لي زيفينمون كولتوريل بزاف ديال لي كونفيرونس بزاف ديال لي سيمينار بزاف ديال الثقافه والوعي ولاموزمون كيكون كلشي زعما يعني كاينين دي زاكتيفيتي بارتو دي زيفينمون بارتو تقريبا كل نهار كيكون ايفينمون. هذه حاجه زوينه يعني ملي كتكون تماك اصلا غير لو فيت انك تمشي تاسيستي لهذوك لي زيفينمون il va t'apporter quelque chose زعما
غادي يعطيك شي حاجه زوينه، غتعلم، غادي تشوف ناس كيفاش كيهضروا، غادي تاخذ معلومه جديده، غتشارك انت في لا ديسكوسيون ايتترا. aussi كيكونوا دي فواياج اورغانيزي بار لانستيتو، حتى هما كاينين دي فواياج اللي كيبقاو انتر ايتوديون، يعني سو لا فولونتي دي ايتوديون. الا نتوما بغيتو ديروا ان فواياج اورغانيزي كتديروا تدومونديو لا بيرميسيون دو لادمينستراسيون. المهم كيكون بيان سور دي بيرسون كي سو شارج بهذا الشيء. تنديروا دي سواري تراديسيونيل ولا دي سواري كنسميهم صراحه تيتسموا دي سواري دانتيغراسيون، ولكن هما تيكون عندهم واحد فوالا تيكونوا تراديسيونيل، دي سواري زويونين اللي تتكون فيهم واحد لومبيونس زوينه مختلفه على لوردينير، مختلفه على لومبيونس اللي تتكون دائما في المعهد. المهم هذا ما كان بالنسبه للباراسكولير. انا بور مو اذا كنت حنان تشاركني نفس الراي، وي بور مو الباراسكولير هو انا ملي كتانتيغري شي كلوب. ميم سي انا في البدايه ديالي كنت واحد الانسان اللي هي تيميد، واحد الانسان اللي ما مثلا الباراسكولير كنشوفو ما كانش عندي فكره عليه وما بقيتش غادي ينصحني. دوكو كانت عندي فكره انه سي بوسيبل انه يقدر يكون زعما كوم فخام بالنسبه للتيتود ديالي، ما ركزتش على التيتود ديالي. ابخي عاد ضربت معايا كيف كنقولوا ندامه، وشفت ان الباراسكولير زعما فريمون عنده دور كبير باش انه يطور شخصيتك، سورتو بالنسبه للستوديون اللي ما كيشوفوا راسهم تيميد، ما كيقدروش ياخذوا مثلا لا بارول كيكونوا باغ اكزومبل اون بلان بوبليك وهذه. اي دونك لما لا انهم ينتيغريو باراسكولير. وكذلك انا بالنسبه لي الباراسكولير اهم حاجه انا عندي كنحسن الستاج. علاش؟ لان فيه كتكون كتخدم بواحد يعني تطوعا، ومن دونك كتكون كتستافد فيو كيف كيكونوا مثلا دي ديبارتمون، مثلا كتلقى ديبارتمون ماركتينغ كيخدم بواحد الحاجه، ديبارتمون ريسورس هيومان، ديبارتمون فينانسيير. وبالتالي كتقدر انك تاخذ مثلا شويه من هذه الحاجه، شويه مثلا هذا العام ولا هذا الشهر غادي تخدم هذا الديبارتمون، غادي تتعلم بزاف ديال الحاجات. نهار اللي غادي تخرج من الخدمه غادي تلقى عندك بزاف ديال لي كومبيتونس اللي هما ديفلوبا باردون بواحد الطريقه اللي هي غير مباشره، غير بسبب هاد لي كلوب هادوما والانتيغراسيون ديالك فيهم. وبالتالي انا كنعتبرهم بيسك كون اونتربريز. يعني بالنسبه للانتيغراسيون ديالهم يعني بحكم انني حتى ملي خرجت مثلا من لو ان سي جي انتيغريت باغ اكزومبل جي سي اي ديكون، خدمنا في بزاف ديال البروجي، كتعلم بزاف ديال الحاجات. مثلا انا خدمت انا التخصص ديالي في الماركتينغ ديال الكومونيكاسيون، خلينا نقول واحد شويه دونك درت مثلا كوتي ديال الميدياتيزاسيون المهم درت بزاف ديال لي كومبيتونس اللي انا كنصح لي ستوديون انهم يانتيغريو في كلوب، لانه فريمون غادي يزيدوهم بزاف ديال الحاجات في المستقبل. غادي يخرجوا غادي ياخذوا الدبلوم ديالهم، غادي يبقاو راسهم كاينين لي ستاج، ولكن كاين واحد الحاجه اللي هي لي كلوب زادت لهم بزاف ديال الحوايج كونترنو الكومبيتونس ديالهم. اي دونك دابا سيغتينمون وي نقولوا واحد البوان داكور. يعني كنت متفقه معايا. متفقه معاك بزاف. دونك غادي نقولوا واحد البوان اللي هو ايسونسيال، اللي هو غادي نهضروا على لي ستاج. لي ستاج شنو هما الانواع ديال لي ستاج كتوزعهم بالنسبه يعني الاسبيكت يعني ثلاثه، ولو ان لي ليسونس بروفيسيونيل ما حضرينش معنا، ولكن سي بوسيبل انهم يكونوا في الاعوام ان شاء الله اللي جايه. وبالتالي بغيتك تهضر لنا على الانواع ديال لي ستاج، شحال هاد الجوله ديالهم وشنو كيكون مطلوب منكم فيهم. الوغ بالنسبه لي ستاج اللي كيكونوا يعني سو لا فولونتي ديال ليتوديون اللي كتكون يعني انت اللي كتمشي تدفع لان ستاج، تقدر دير لا دوري اللي بغيتي، ان موا دو موا كوم تو فو على حساب لا ديسپونيبيليتي ديالك. بالنسبه لو ستاج اللي ضروري خاصك ديرو حيت il fait partie de ta formation هو لو ستاج ديال لا ليسونس فوندامونتال ولا ديال العام الثالث ديال التكوين ديالك بالمعهد. هذاك كيكون فيه 2 موا دو ستاج. فوالا في الاخر كدير ان ميموار وكدير لا سوتونس ديالك ايتترا. بالنسبه لفين نقدر ندير لو ستاج، بيان سور في لي شين دو تيليفزيون دو راديو. دابا كاين حتى لي زاجونس دو كومونيكاسيون اللي كاينين سورتو في الرباط. يعني في الرباط ما غتلقاوش المشكل ديال ان ستاج en général وديال ستاج في دي زاجونس دو كومونيكاسيون en particulier. وطبعا دي ستاج في لا بريس écrite aussi
مهم. بالنسبه احيانا في هذا البوان هذايا واش يكون مثلا يكون عندهم واحد التدخل مثلا انا تنصح لي ستوديون باش انهم يبقاو ستاج ولا يعني دي كونسيون من لونتربريز ستاج. بالنسبه لا ليسونس فوندامونتال وي. كاينين دي كونفونسيون كيما قلت لك مع دي زيتابليسمون ميدياتيك لي زيك اللي دايرهم بيان سور. وصافي يعني كتكون لا بروسيدور ديال ديك لا ريشيرش ولا لا كيت دو ستاج كتكون مزيانه سهله، كتمشي كتبوستولي عادي، ديجا كتكون عندك ورقه كي مونطر كو راك اتيديون في ليزيك. صافي كتاخدها مع لو دوسي ديال لو ستاج اللي كتكون فيه لا دوموند، فيه لو سي في ديالك، فيه بيان سور الوثائق الاخرى بحال سي اي ان ايتترا. تتبوستولي وكيعيطوا لك على حسب طبعا لو نومبر دو بيرسون اللي هما باغيين باش يجيو يدوزو عندهم ستاج. Ah oui, parfait. دونك بريسك هضرنا على بزاف ديال البوان. كاين واحد السؤال نسولك مثلا انا دوزت باغ اكزومبل 2 ans في ليتيك في ليسونس فوندامونتال وجي بخي لا ديسيزون زعما دو كيتي. واش غادي نقدر نخرج بشي حاجه في يدي ولا يعني ما غاديش يعطوني شي اتيستاسيون ولا شي ديبلوم اللي غادي يشفعني في لي زون بوست ولا غادي نخرج خاليه من هاد السؤال هذا عرفتي اول مره يتطرح عليا واول مره انا نيت نفكر فيه، ولكن على حسب انا ما عارفه. لا ما عندكش يعني ما عندكش واحد بحال نقولوا في لافاك عندي دوغ، في لي فيستي عندي دوست، في لو اس تي عندي دي او تي، فهمتي؟ لا في المعهد كاين ليسونس فوندامونتال، ماستر، دكتوراه الى ان شاء الله يفتحوها. دونك الا درتي عامين كتبقى كوم سي ما عندك حتى شي اني مور الباك. نتمنوا انكم تكملوا 3 ans ديالكم ولا 4 ans الا داروا هذا السيستم. بالنسبه لي واش المشروع ديالي فيك وندمتي عليه ولا لا طبعا ما ندمتش عليه وما عمري ما غندم عليه، بالعكس. كانت يعني دابا غادي نقربنا نساليو لو لايف، حيت دابا غنولي تري ايموسيونيل وغنبدا نهضر على لي زيك، وانا لي زيك راه شي حاجه غاليه بالنسبه ليا. صراحه لا ما يمكنش ليك تندم على لي زيك صراحه. كما قلت لك من قبل راه المعهد هادر على راسو، ولكن الا جيتي تهضري عليا، الا جينا نهضروا عليا انا كانسانه تتبغي هاد لو ميتي د لا كومونيكاسيون، فريمون باش دخلت للمعهد تعلمت بزاف، تلاقيت ناس مزيانين بزاف، اساتذه في المستوى اللي ماشي غادي نفضلهم على الاساتذه اللي قبل ولا مي بقيت غاده في ديك لا فوا ديال ان ربي الحمد لله تلاقيني مع ناس مزيانين، تعلمنا منهم بزاف، عطاونا بزاف. لي لوريا دو ليزيك ولا لي ستوديون دو ليزيك اللي لقيناهم قبل منا فريمون واعرين، دوك الناس ظريفين. ما تحسيش براسك انك غريبه عليهم، ما ميم تو نو فورني با واحد ليفور في لانتيغراسيون، تلقاي راسك معاهم حيت هما بالنسبه ليهم يعني ملي كتدخلي راه سي ديجا راكي منهم صافي. والحمد لله زعما كانت اكسبيريونس زوينه بزاف اللي ما يمكنش نكون ندمت عليها ولا ندم عليها، بالعكس. الحمد لله. الحمد لله. وكونسيرنون زعما سكنة شنو عملتي فيها؟ واش حكم انترنا ولا يعني قلبتي عليها؟ ما كايناش انترنا، ما كايناش انترنا في المعهد، ولكن كاين الحي الجامعي اللي ما بعيدش بزاف بشي 5 مينوت ولا اقل من المعهد، كاين ديال البنات كاين ديال الدراري، كتبوستوليو ليه واحد المبلغ رمزي. انا عارفه انه تيكون عندنا تخوف من لي شارج فينونسيير من بعد الباك، بالنسبه للحي الجامعي ثمن رمزي جدا، يعني ما تخلعكمش هذه القضيه. كاين كذلك دار الطالبه، غير هي دار الطالبه كاينه شويه بعيده، كاينه في لوسيون، يعني غادي تشدوا لا ليني 1 ديال الترام وعاد لا ليني 2. مي راه الترام تيكون ب 150 درهم في الشهر، الثمن حتى هو الحمد لله رمزي، لانه كتركب في البلاكارت كل نهار وبزاف د المرات في النهار. دونك كاينه هذه القضيه ديال دار الطالبه كما قلت لكم حتى هي تتبوستولي واحد الثمن حتى هو رمزي الصراحه. كاين سي بي ار
حتى هما تيفتحوا الانترنت ديالهم في وجه لي زيكسترن حتى هي تقدروا تبوستوليو ليها. كاينه لا فاكولتي دي سيونس دو ليدوكاسيون حتى هي الانترنت ديالها كاين اكسي للبنات والدراري اللي هما اكسترن ولا ولاد ليزيك طبعا تيتقبلوا تماك. اوتر شوز مازال كاين الحي الجامعي ديال اكدال حتى هو حي زوين جاي في بلاصه زوينه حتى هو ما بعيدش بزاف لاكارت ديال الترام توصلك. شنو اخر دابا الا كنا دوينا على الاحياء الجامعيه تنظن كاينه لينسياس حتى هي في الظهر ديال ليزيك عندهم حتى هما حي جامعي اللي تيقبل البنات والدراري اللي ماشي غير لي زانترن تيقبل حتى لي زيكسترن. هادو هما لي بوسيبيليتي بالنسبه للسكن الجامعي. بالنسبه ليا انا ما توفقتش في انني ندخل للسكن الجامعي لانه كنا بدينا القرايه معطلين كنا بدينا في شهر 10 دونك ديجا في شهر 10 تيكونوا الناس تسجلوا دونك حاولوا انكم تشاركوا ولا تبوستوليو بكري وباش تبوستوليو غير بقاو تتسناو بعض المرات واخا كيقول لك راه عامر غير خليو له دوسي ديالكم حيت تيجيو ناس اخرين تيحيدوا مثلا ما تيبقاوش في مدينه الرباط تيمشيو لكازا مراكش كيخليو بلايصهم الوغ نخلي الوثائق ديالي سوبو انهم يعيطوا ليا. كنت كريت العام الاول والعام الثاني. بالنسبه للبلايص اللي نصح بهم لي زيتوديون كاين حسان بيان سور دي زابارتمون ما يمكنش ليك تكريها بوحديتك غادي تكري ابارتمون مثلا مع 4 ولا 3 ديال الناس. il faut s'arranger il faut انك تحترمهم ويحترموك il faut faire واحد النظام داخلي من الاول حيت كنقولوا النيت بالدارجه ديالنا قاصح حسن من كذاب يعني باش نكون قاصح معاك من الاول حسن ما من بعد نبقى نكذب عليك ونافقك بانني مثلا مرتاح معاك ولا عادي بداو يبانوا لي بروبليم. دونك حنا تنعرفوا راه العشره تتخلق دي بروبليم دونك باش نجي من الاول ونكون سانسير معاك. voici le règlement intérieur voici شنو خصنا نديرو voici مثلا كنا غناكلو انصامبل ها شنو دونك هادشي اللي كاين. بالنسبه لحسان كاين لوسيون كاين العكاري كاين ناس كاينين اللي تيكريو في سلا بيان سور الا كريتي حاول انك تكري في بلاصه قريب ليها الترام باش ما تزيدش عليك لي شارج ديال الطاكسي وداك ستريس ديال نتسناو الخط ديال الطاكسي وماشي مزيان انك تبقى تسنى الطاكسي الصراحه باغ اكسبيريونس. بون هادشي اللي كاين. وكاين عاوتاني دي زابارتمون في اكدال على حسب لا بيرسون واش هي عندها واحد هذا يعني قادره انها تخلص هذوك لي شارج تو سامبلومون على حساب اكدل مثلا لي زابارتمون اللي تماك الا بغيت نكري غير خصني ضروري معايا 2 ولا 3 د لي بيرسون باش نقدروا نكريو وما يكونوش عندي دي شارج كبارين لان كتعرف 3 زون ديتود مور الباك الكرا الماكله هكا باش تحرك باش تطلع لداركم ايتترا. وبيان سور طبعا كيكونوا شي حاجات من الفوق يعني الانسان ضروري تيبغي ياخذ شي حاجه لراسو ايتترا دونك باش ما تبقاش خالق لك السكن مشكل وخالقين لك الفلوس مشكل ما تخليش الماديات يخلقوا لك مشكل حيت انت اقوى من داكشي انت اقوى من الماديات انت حنا اللي كنصنعوا الماديات حنا اللي كنديروا الفلوس. دونك الا كنت غنصبر انا 3 سنين كطالب غنصبر على واحد دي سيركونستانس ربما ما مولفش بهم في دارنا غادي نصبر ولكن داك الصبر الجميل كما كنقولوا انا تنصبر انا كونسيون بلي ما ساكنش نفس العيشه ديال دارنا ولكن انا منين تنخرج للمدرسه تنبروفيتي كنقرا كنتعلم كنعيش ديك اللاج اللي انا كنعيشو ما تنبقاش حابس راسي حيت انا ما عايش مثلا في واحد البلاصه اللي بغيت نعيش فيها تنشد الماستر ولا تنشد لا ليسونس عاد باش نقدر نكون مرتاح. راه لا الواحد خصو يكون عنده دائما واحد نظره ايجابيه وتفاؤليه ونعيش لو مومون بريزون نعيشو بلو بيان ديالو نعيشو بلو مال ديالو نبدلو ايتترا باش نقدر انا منين غنشد هذاك لو ديبلوم بعدا نكون انسان سوي في الدماغ ديالي نكون انسان قوي نكون انسان ماشي فراجيل اي حاجه تجي تهرسني حيت ما غاديش نخرج نخدم كيقولها لينا مسؤول الحياه تيخرج تيقول لنا ما غتخرجوش تخدموا مع دي كوزان ودي كوزين راه تخرجوا تخدموا مع الناس ماشي بالضروره غيكون عنده نفس التفكير ديالك ماشي بالضروره نفس قلبك نفس تو فوا. دونك الا كنت انا غنسكن في واحد البلاصه ما نخليهاش تكري ليا مشكل بالعكس نتادابتا كوريكتومون ما نضغطش على راسي ونكون ايجابي. هذا ما كان مهم درسوا هذا اللايف. دونك كنظن اننا هضرنا على جميع ليسونسيال زعما خصوص ليديك نبقى غادي نسولك عليه في البدايه ولكن نسيتو
ابخي قلت لا ما نقطعك حتى نوصلوا للنهايه ونسولك هي كونسيرنون مثلا اناليزيك حسب اللي شفت انا هذا العام كاين غادي يدفعوا غير فقط الناس اللي هما عندهم باك ديال 2019 و 2020 واش قبل كانوا كيدفعوا زعما لي برومو ولا قبل ولا غير يعني في اكسبسيونيل يعني غادي يدفعوا غير هاد لي دو برومو هاد لا كونديسيون ولا هاد القضيه هادي كاينه من دائما. عندك الحق اولا الباك ديالك كيبقى فالابل 2 زون ودايوغ هادي كاينه حتى في لو ان سي جي كاينه حتى في جو بونس لو اس تي داروها ريسامون حتى هي ولاو كيقبلوا غير ديال مثلا 2020 2019 tu vois هاد القضيه كاينه في المعهد دوبوي زمان يعني من شحال هادي ما كاينش زعما الباك القديم ما عندكش الحق باش انك تبوستولي ليزيك بارفي دونك كنظن هضرنا على كل شيء بالنسبه لي ستوديون المهم اذا كنا نسينا شي بوين ما هضرناش عليه فبالطبع حالا ما غاديش تبخل عليكم لي كومونتير وتجاوبكم ان شاء الله على جميع لي كيسيون اللي غادي يكونوا بقاو حنايا وصلناهم في اللايف حسن شنو الكلمه ديال الاستاذ ولا يعني الكلمه الاخيره ديال الاستاذ ولا من الباشلير اللي غادي يلتحقوا بالدراسه العليا يعني من دابا شهرين وبالنسبه لي ستوديون اللي هما عاود غادي يلتحقوا باكيد ماستر كسوا كوتي بريباراسيون الوغ نبدا الصراحه نبدا بالناس ديال الماستر يكون حسن. بالنسبه للماستر كتجربه شخصيه لا بريباراسيون عندها دور كبير دونك وجدوا راسكم كوريكتومون سورتو كنوجد ولكن خصني نوجد راسي بالطريقه الصحيحه. افضل حاجه اولا تغونسيني على لا فورماسيون جمع مجموعه من المعلومات على الماستر على الكونكور كيفاش كيكون على لي ديبوشي د لا فورماسيون باش تعرف راسك انت اصلا واش هذيك لا فورماسيون ديال داك لو ماستر واش كتهمك ولا ما كتهمكش ماشي حيت الناس يديروا هذاك الماستر ولا حيت عليه الهضره بزاف راه غادي يناسبني حيت الماستر واحد ليطاب اللي هي ضروريه في لا كارير ديالنا. الا درت ان ماستر 2 زون وكنشوف راسي شنو تيقول لك ماستر سي ميتريز يعني سي ديفلوبي ان انسومبل ولا يعني ديفلوبي ان انسومبل دو كومبيتونس acquérir de nouvelles compétences etc. donc الا كان هذاك الماستر غيمكنني باش انني نديفلوبي دي كومبيتونس هما عندي ون acquérir de nouvelles compétences tant mieux. الا ما كانش je cherche un autre je sais pas c'est bon كتسمعيني c'est bon قلت بالنسبه لا بريباراسيون صراحه لاستوس اللي كنت كندير اولا تنقرا على اي حاجه كي سو رابورت مع لانتيتولي د لا فورماسيون. لانتيتولي كيعطيك بزاف د الحاجات تقدري تمشي تقلبي فيهم. par exemple quand on parle du master ديال la faculté de Suisse marketing et management commercial اول حاجه خصني نعرف كاسكو لو ماركتينغ كاسكو لو ماناجمنت كاسكو لو ماناجمنت كوميرسيال ايتترا دونك تنحاول كاسكو لو كوميرس كنحاول نجمع اسي دانفورماسيون وكنحاول ندير une sorte de brainstorming en ce qui concerne les sujets ou les thématiques ou en fait les consignes اللي نقدر نلقى انا في لو كونكور quand il s'agit d'un master en marketing automatiquement غادي يحطوا لي شي حاجه كي سو رابورت مع لو ماركتينغ دونك نمشي نقلب في لي تيماتيك دو ماركتينغ نمشي نقلب في لي سوجي اللي داكtualité اللي عندهم علاقه بلو ماركتينغ ملي كندويو مثلا على لا كومونيكاسيون لي لوريال ديال اكزاكتومون الماستر او بيان لي ديسيزيون اللي هما باغ اكزومبل في السنه الاولى و بيان السنه الثانيه غادي تشملهم يعني ما غاديش يبخلوا عليك اكزاكتومون هاد الشيء في حالات ما اذا ما كانوش لي زانفورماسيون كاينين ديسپونيبل في انترنت وي انترنت غادي يلقاو دونك هذا ما كانوا عاوتاني الانسان يخدم لا لونغ ديالو مزيان لانه ملي غادي نكتب انا اون ديسيرتاسيون راه سي اون فرونسي دونك باش نحيد عليا انا الكوريكتور ما يبقاش رد ليا البال غير مع اللغه ديالي مع لورتوغراف مع لا كونجوغيزون مع لو ستيل على الاقل رد البال لافكاري دونك نحاول انا نخدم اللغه ديالي مزيان باش تكون هي معايا يعني تكون واحد لافونتاج اللي عندي انا. الثقه في النفس ضروري التفاؤل الايجابيه الانسان ينطوري راسو بدي بيرسون بوزيتيف اللي غايقولوا لك tu peux
غتزيد الخدام غتوصل. ماشي الناس اللي غيقولوا لك هذيك راه شكون انت باش توصل دير داك الماستر وعرفتي هذاك الماستر ما تيديروا غير شكون وشكون. بالعكس هاد الهضره ما كايناش. حنا دايوغ انا اللي نقول لكم شنو كنت كنسمع، كانوا كيقولوا لي باللي ايماجيني كانوا كيقولوا لي غادي يدوزوا 8000 واحد ماستر وفي الاخر غيهزوا 30. ايماجيني دونك الهضره الناس ما تسمعوش ليها. في لا بيريود ديال لا بريباراسيون تكونسونطراو مزيان على لا بريباراسيون، والواحد ما يبقاش غير بريباراسيون بريباراسيون بريباراسيون. ضروري ترتاح شويه، ضروري تخرج شويه، ضروري تفوز، ضروري تكون عندك واحد لاكتيفيتي سبورتيف في النهار ديالك باش بور ديغاجي هذيك ولا بور سو ليبيري من هذاك لو ستريس. والحمد لله يعني اللي فيها الخير كتجي من بعد. غير فو ديفلوبي واحد ليسبري اللي هو فور، واحد لو كاركتير اللي هو فور اللي غيبقى معاك وغيعاونك باش توصل لوبجيكتيف ديالك. بالنسبه لي باشوليي سانسيرمون كون غير علمتيني باش نوجد شنو نقول لهم، حيت عندي بزاف ما نقول لهم. اش غنقول لك؟ لي باشوليي قادو الجلسه. قدامكم واحد المسيره زوينه، عاد نقول لكم انها طويله. محتاجين المثابره، محتاجين الصبر، محتاجين الثقه في النفس، محتاجين العزيمه، محتاجين الاصرار. دونك ما عمركم ما تقولوا بان الحلم ديالكم صعيب ولا مستحيل. اي حاجه حلمتي بها غتقدر انك تحققها وغتوصل ليها اترافير الخدمه مزيان، اترافير لا بريباراسيون، اترافير انك توكل على الله سبحانه وتعالى قبل من كل شيء. دونك جو بونس كوتي مونطال راه هذا الشيء زعما سي سكو جي انا كنت محتاجه نسمع منين شديت الباك. فرحوا بالنقطه ديال الباك ديالكم، فرحوا بالباك ديالكم، فرحوا باي انجاز ولو يكون صغير في حياتكم، حيت سي سكي في انكم كتكون عندكم واحد ليستيم دو سوا، واحد التقدير لذاتكم. من بعد غتبداو غتفاميلياريزاو مع هاد لي نوسيون هادو، غتوليو تعرفوا بلي خصني تقدير ذاتي باش نشوف راسي انني نستحق نوصل بزاف د الحوايج زوينين في حياتي. دونك هذا فيما يخص الجانب النفسي. لا جينا نهضروا على الدراسه، على كيفاش نوصل انني نكمل في قرايتي. ديما تكون عندي فيزيون بعيده، ديما نشوف القدام. يعني خديت ان ديبلوم، عندي لو شوا ولا جو بو فير ديبلوم واحد اخر، علاش لي ما نديروش؟ الا شفتوا بانه غينفعني علاش لي ما نديروش؟ علاش ضروري كنبقاو ليميتيو راسنا، كنبقاو نحدوا من القدرات ديال راسنا، كنبقاو نشوفوا الحاجه كانها بعيده وكانني انا ما مديورش لداك الشيء؟ الا شفت بانني انا نستحق لو بيان غنقدر انني نوصل داك الشيء اللي انا بغيت واللي انا نستاهلو. بالنسبه للقرايه ما تخليوش لو ستريس، حيت الفتره الجامعيه، المرحله الجامعيه غتبقاو غتعودوا على هذه الكلمه ديال ستريس. ما خذوها من الجانب الزوين، حيت الستريس راه زوين. زوين ملي تيقول لك مثلا سهام نوضي تقراي، حنان نوضي تقراي، سهام راه تبعك اكسبوزي، حنان ما صيفطتيش هذاك الميل، حنان ما درتيش هذه. دونك داك لو ستريس زوين الحلو اللي غيصيفطني انني نخدم نجرو لعندي. هذاك لو ستريس الخايب ديال انا ما غاديش ندير، انا ما غاديش، عمري ما نقول ما، عمري ما نقول انا وندير مورها شي حاجه نيجاتيف. انا ندير ادجيكتيف بوزيتيف. ادجيكتيف بوزيتيف جات زوينه هذه، بحال ادجيكتيف بوزيتيف. كما قلت لكم داك لو ستريس، الا كنتو غتسمعوا هذه الكلمه بزاف اليوم نبغي نقول لكم اسيو انكم ديباراسيو من لو ستريس باش تقدروا تفكروا بشكل مزيان. فيت دو سبور، كلوا مزيان، ماشي حيت انا كنقرا ما خصنيش نرد البال لماكلتي، ما خصنيش نشرب الماء مزيان. والحاجه اللي غادي نركز عليها entourez-vous de bonnes personnes، حيت لي بيرسون المزيانين vous inspire، تيعطيوكم واحد لا كونفيونس، تيعطيوكم واحد لينيرجي بوزيتيف، تيخليكم تزيدوا لقدام. الناس السلبيين تيشوفوا غير في المجال ديالهم، ربما تفكير ضيق محدود. انا ديما نونطوغي راسي بناس ايجابيين، ديما ما نخليش واحد لا ريلاسيون يكون عندها واحد لو بوا نيجاتيف عليا. لا، انا غنعيش مره واحده، عندي اكسبيريونس جو بو لا فيفر اون سول فوا. دونك ما نديرش، ما نخليش واحد الانسان يدير لي واحد الضغط سلبي ويخليني ما مرتاحش في حياتي وما نوصلش لانني
جونغ داك لو بوتونسييل ديالي نستغلو احسن استغلال. ما نزيدش نطول، جو بونس هادشي اللي تيبان ليا امبورطون. ونقدر نقول لكم في الاخر الله يوفقكم كاملين، وان شاء الله نشوفكم كاملين، هاد الناس اللي حضروا لي اللايف والناس اللي مهم كاع لي زيتوديون د المغرب، كاع لي جون، كاع لي زيليف، ان شاء الله يوصلوا لداكشي اللي كيتمناو واللي يستحقوا. Oui, effectivement, merci beaucoup Hanan على ميرسي l'acceptation سهام. de l'invitation ديالنا. ميرسي فريمون كان ان لايف اللي هو بالنسبه لي انا روعه، ميرسي لانك بوكو. بارطاجيتي معنا الماكسيموم ديال لي انفورماسيون و ميم طون لو كوتي يعني ديال كوتشينغ يعني عملتيه يعني بارفيتمون زعما ميرسي بوكو. كان. و جو بونس كو لو لايف ديالنا وصل للنهايه ديالو. نتمنى ان نكونوا عند بنات باش نقدر نديركم. وان شاء الله دومان لو لايف غادي يكون على ليفي هي واحد ليكول دانجينيوري اللي كاينه في كازا. و ميرسي حنان. ميرسي ا توا، ميرسي بوكو سهام. السلام عليكم ونتلاقاو ان شاء الله في الدوما ان شاء الله.